ما على بالكم جماعة، فيسبوك منصة الكهول، هذه حقيقة ما عندكش كيف تكذبها، حقيقة. اما اللي اليوم خوتي غادي نضربوا طلة في منصة الكهول ونشوفوا les reels تاع فيسبوك كي دايرين. هذه بلا ما نطولوا عليكم جماعة، عاد نبدا. ديروا abonner. خوتي نبدو باول فيديو من عند الجزائر وما ادراك ما الجزائر. هاراحو هاراحو Euro Info موستا Info هاراحو. شو بدينا direct كيما نهار نهار هادي يعطوني strike، نهار نهار دايرين كيما هاك. فخامة فخامة فخامة. أنا لو كان لقيت نكون تلميذ نتفرج الفيديو هذا هو صح. السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ سرعة 100 كيلومتر في الساعة. غير هذا. اصحاب الدراجات النارية. 103 هاي تمشى 100، عندك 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 عندك، الله اكبر. شوفوا الكلاب هذو، با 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 با. سبحان الله، شهرة شهرة خاوتي، شفتو شفتو l'action. والله غير. جازوا اطفال، سبحان الله، الله بوندا. يستر يا اخو. أوه. يحكي الأخ يونس أنه راح من الجزائر لتركيا ومن بعد من تركيا حرق للبوسنة. وباش لحق البوسنة جاز على بزاف بلدان. دين ما كانش وحده، كان مع عبدو محمد ونور الدين. في يامات كورونا تفاهموا يروحوا للطاليان، يخرجوا من البوسنة للطاليان ماشيين، يروحوا يمشوا. آيا OK، وجدوا روحهم، شراو الماكلة تاعهم، شراو واش يسحق. خوتي قصة طويلة بزاف بزاف طويلة، فيها 10 دقائق ولا ما باليش نتفرجها كاع، انا بيتفرجها يروح عنده. وانا رايح لورشتنا تاع شلف ووهران ونالمح هذيك ال BMW تدخن في الحالة، يا وشفت كاميون كبير يدوب بها. شفناك من بعيد، خلاك قاعد تدخن، قدم شوية في الطريق، وش بيها؟ اي نوض نوض نوض، رانا مقاريين في بلاصة. او عبقى قال لي راني مريض مريض راني مريض، لا مالك؟ la grippe. قال لي لا لا تاع la tension ولا الحلوة، قال لي ما هي لا la tension ولا الحلوة، قال لي كون غير جاتني في هذو لا حوتي. قال لي واه لا من راك؟ قال لي مريض من جيبي. من جيبك. قال لي واه صوالده صوالده ما عنديش، ما عندك صوالده كاع صوالده اللي عندك. قال لي لا قلو ما عرفتش كيما بكري، بكري كانوا الصوالده يجوا كل يوم تراهم، قال لي درك ما كاش راني مريض من جيبي. ناكل نوكل. قال لي راهي مزيره، ما راه مزيره، ما هي مزيره، راهي مزيره وراني مريض من جيبي والصوالده عليا. انا هنا راني قدام مقر ابل، شريت ايفون، شراوه لي الدار. على كل حال عنده 10 ايام وانا نستعمل فيه هذا التليفون، ما عجبنيش والله، عييت نعقب فيه بالماء، عقبته بال jus، عقبته بالجازوز، يا خويا انا ما طاحليش على الكوستو. نحكوا بكل صراحة، ايفون شغل داير لكم حشوه كبيرة، داير لكم قالب كبير باللي راكم كاسبين تليفونات حاجة la haute gamme، وهي تليفون طيح عليك الظلمة ما تقدرش تصور فوتو كي الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سيدي خويا، لاباس؟ Info ماسكارا، الله يفتح عليك صاحبي، رانا في سنيسو، سنيسو تابع تيزي خويا، هذه هي طريق بحنيفيه خويا، هاي طريق بحنيفيه خويا. والله لا صاحبي رانا نعانو من بزاف هذا. والله ماني فاهم شاني نشوف جماعة، اقسم بالله ماني فاهم شاني نشوف. عبد قاو تليفون قال لي مخلصها بثلاثة. جماعة هذا هو مستر بيست على الفيسبوك، اقسم بالله شغل مسيطر على الفيسبوك، قال كهول يبغوا يتفرجوا ويجيك شغل كاع يخرج لهم، فاهم؟ راه شايع بزاف الفيسبوك، نتفرجوا صاحبي، شنو نقول لكم. هضر بيه قال لي نقول لها شاكي دايرة العشاء، عشان نجيب له الفطور، نقول لها خرجوا زبل ولا حوسوني ذيك الافران كان مطيحها في الفراش. عبد قاو التليفون واشتاك سلوى. ال problème تاع اخوتي شغل دائما يهضر على هذا عبد القا، انا ما باليش شكون هذا عبد القا، mais يهضر عليه ويقعد يقول هاو ويهضر حاجة bizarre، يقول لك يا عبد القا طاح له الثلج في راسه من بعد الغاز. كل ما يقول كلمة ولا زوج هكا ولا جملة كاع يزيدها مع التالي. صح، الزواج بالشخص المناسب ولا بالوقت المناسب؟ انا تبالي بالشخص المناسب، parce que الا قعدت تقارع الشخص المناسب في الوقت المناسب، لا راك باغي تتحدى الجزائر، تا راك دير لنا glitch في ال Matrix، لا لا راك باغي تطغى وتجيبها في الامريكان ولاد حرام، في التقرير تاعهم راهم يقولوا للجزائر بلي عندك سيناريوهين لا ثالث لهما، soit راكي معنا soit راكي ضدنا. اي الحال بدا يبرد. ايوا كيف ايوا هالبنادم خاصة يستبيد، خاصة يتزوج. دخل البرد. الزواج مليح مليح، سقسيني انا نقول لك. شان سقسيك يا صاحبي، عندك حالتك كي راها مقرعاتك، راها كليت لك اللحم. معليش خلي يقولوا قرع وما يقولوش العازب خو الحل. جبد لها راهم ما. الكلاب ولاو علامة. يا ماشي علامة، كان راهم علامة. معليش المهم فهمتني. كي دايرة فهمه. شحال كاين مفهمه. وين راهي الفهمه وكل واحد يفهم فهم. عبد قلت له طاكسي. عادي صاي صمتها. ماما خطبت لك وحده. ايه ولا غير مليحة هذه، ولا غير نسقلك في الروضة. معكم ديدين كابو 16 en direct مشراقة مع خاوتي رجاله دي بلاك دي نيلسون صاحبي وخويا زكي رجيمي صرا بيناتنا مشاكل. الطوموبيل توال كلامنا. واش هذه لامبورغيني؟ طاح في مول الفول. شحال هذه؟ هذه دير 350. Bon خوتي، كالعادة نفس ال problème، هم دايرين موسيقى في الفيديو، ça veut dire اللي ماشي موسوس ماشي راجل، ولاك موسوس من كاش حاجة نبصم لك باللي كاينه منها، غير روح زيد بحث فيها parce que ما كاش دخان بلا نار. ما عندي غرايين انا غير والشيخ. بصح خاطي انا هذا غادي نعاود نبيعها كيما وش بيه؟ شوف فيه. انا شوف انا نشوف فيه لاباس، انا مزيان. هذا normal. لا. ها هذا شنو صح هذه؟ لا لا لا، ما بصح حنا ما درنا له والو. صرا في سيمانه خاطي. في هذا هو سيمانه ال problème. قال بعدنا. لا بغا ما ديري له والو خالتي، راه في سيمانه، راكي فاهمتني؟ انا لا بغا شوفي نهار ردها لك، ما عنديش اشكال، يومين ندير هاك وهاك وردها لك، ما كاش problème، بصح سيمانه. 1957 نهار عيطوا لي باش نكون مع السبعة الذي فجروا الثوره، وما كاين سبعة ماشي سته، parce que التصويره هذيك شكون اللي صورهم؟ كاين ستة في التصويره، شكون اللي صورهم؟ انا اللي صورتهم، انا السابع. لو كان ماشي انايا كيف تلحقكم التصويره هذه؟ تسمى انا من بعد قاعد ما بعد راقدين. زينو. خذ شوي وخر. هذا شوف اعزائي المشاهدين، شوف المبلغ ناس اللي ملاح دخلوه. والله هذا ناس ملاح. فوبيا البارح دار جولة رسمية، شوف شحال دخل 431 الف، وكاين مبلغ واحد اخر 109. ويدير réaction على معمر وانا ندير عليه réaction. 31000 دولار. يحسب لي دار هذا. وتشوف 6 ملاير ديك تحت. le pourcentage قول له. بدنا 430 الف ومن 100. باش يشوف اللي ماشي fake يا خو. زين كم نزل عندك؟ دراهم هذوك وشنو؟ لا دولار حبيبي، دولار هذا. اي four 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 four. 431,000 دولار و10000 و100000 دولار، يعني 500000 دولار. كاين الديقات اللي كنت ديرهم وانت صغير. خطره دارنا خرجوا من الدار، خلاوني غير انا في الدار قاعد نستنى فيهم نهار كامل، طولوا الحق. الليل رقدت عييت، انا غير رقدت وما جاو، بداو يدقدقوا بكو. هذا وين رقدت انا، بداو يدقدقوا، ما سمعتش، كنت راقد، كنت في بداية النوم. شغل كي تبدا ترقد مع الاول تبدا ترقد مليح، شغل ترقد parce que كنت في ال début تاع الرقده. بداو يصونوا في الباب، ما سمعتش، بداو يعيطوا في السلام عليكم، الله يعينك خويا، بس انا مريقل هذا اطلق له شباب زعما هذه عليك. الله يبارك النا زوج المرة الجاية كون جي ما عنديش يعني ندي normal. لا جديد جديد. من عندك كبرت بيا، الله يحفظك، بارك الله فيك، باين بلي انسان تاع خير، انا نعاونك. راك مريض من يدك، باش عليك ان شاء الله. اه complet من وينتا ولا؟ ثلاثة. ثلاثة، راك 3 سنين هنا ancien، الله يبارك الله يبارك، راك واقف عليها بالحلال. ما عنديش. الصرف مكتوب لك. بارك الله فيك، الله يحفظك، الله يعطيك الخير، الله يعاونك. انا دير بي اتاي في الليل. شكرا. صحتك. بارك الله فيك. صحيح، السلام عليكم. ما عنديش اني ندي، كون ما عنديش اني ندي. يا خويا شحال؟ 11 12 شحال يجوا 12. هاك خلي الصرف عندك، وهادو اللي تعرفه واحد يفوت عليك شيباني كبير منا مدهم في سبيل الله. صايب. طيب ما دام راك مكمل خدمه. طيب. طيب بارك الله فيك، الله يحفظك، امين. والله غير الناس تاع خير هادو، اقسم بالله. والله ال contenu كيما هكا في الجزائر مليح، كيما هادوك تاع تيك توك اللي يشكلوا في الهضرة ويخسروا، اقسم بالله. والله لا المحتوى كيما هكا خير. اه عندك. عندك عاود عاود. ما كنا خول لك هاي تاع الكريدي ونهرب. السلام عليكم، الله يعاونكم، لاباس بخير. carnet تاع كريدي عندك؟ عندي واه. في شوية ناس مخلطين، انت كي تعرف كاين ناس منهم شوية محتاجين يسحقوا الناس تعاونهم؟ كاين. كاين شحال كاين من واحد؟ ثلاثة ولا أربعة. ثلاثة ولا أربعة، تحسب لي شحال عندهم؟ هذيك شو هضرة حارق الدين تاعها باش تنساه، 907,000 هادو ياك أمام الله. ما عندهمش، ما عندهمش. ما عندهمش. ما كنا خول لك هاي تاع الكريدي ونهرب. الناس قاعد تسلك بصح، شو رانا نسلكهم هادو امام الله، شو رانا شي يسلكني عند ربي من بعد، سلك تسمح لي زعما؟ انسان زين، دروك الدين تاعهم خالص، وهادو هي هذه 900,000 كي يجوا عندك يشروا 300 300 300 تاع صوالح. نكتبها لهم. كل واحد عنده 300,000. بارك الله فيك. معاكم بلا جميل. نضر ياكل عندها يوسف، هاي اللي ماكلتها بنينه وكاع. غادي انا نروح اليوم نتستيها ونقولها ما عنديش، صاي هاك تفاهمنا. تعطيني ولا ما تعطينيش؟ تمدلك فيها الخير، والله لا فيها الخير. قول والله. شوفوا انا غادي نروح. وعبقة غابة الحال خلصوا لي 10,000 في السبيطار. المهم يا جماعة وصلنا الى نهاية الفيديو. بالك هذا الفيديو يتاني لا بالك ما يتانيلاش، والله ما لا بالي، mais حسيت باللي فيديو معمر المهم يا جماعة اللي وصل لهذه اللقطة نقول لها ربي يحفظك، ربي يحفظك. يرجع abonner ال social media تاعي كامل راهي تحت خويا العزيز، ونلتقي في مقطع جاي باذن الله. وشعري عندك راه داير، صلوا على النبي والسلام عليكم. السلام عليكم l'équipe، معكم زيدين كابو 16 en direct مشراكة مع خاوتي رجاله des blagues دي نيلسون صاحبي وخويا زكير جيمي. صرا بيناتنا مشاكل سوء تفاهم، الرجال كي تلاقاو يصفوها ونموتوا عليكم. هاوليك des blagues لغلطت معك خويا العزيز، سمح لي ونموت عليك صاحبي خويا زكير جيمي. والله يقوي المحبة ان شاء الله، والله يبعد علينا.